الله. كل اعوذ برب الفلق. اجمد كلاب بولي ممكن تشوفها، عمر 57 يوم، دبابات. والله العظيم ايديا وجعاني. الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر. لو عجبك المستوى ده قول ما شاء الله. بصوا العب بيهم حديد، وربنا العب بيهم حديد. قول ما شاء الله. هات تفاصيل كده والوش والجمال. مصطفى الابيض ما بيجيبلكوش كلاب عاديه. عايز كلب عادي ما تكلمنيش، عايز كلب زي ده بطل خش كلمني. بص انا نفسي راح. كلاب الله اكبر اللهم صل على النبي.